الفجر وليال عشر والشفع والوتر والليل إذا يسري هل في ذلك قسم لذي حجر. شو اللي فيها الفيلا؟ شو سوالفها؟ كم سعرها؟ منو يرانك؟ ونخبركم بعد شويه. طبعا اللي بيسكن في الفيلا هذه حلو سوري هذه بيكون هني في شيء يوقف اليخت ماله هني، وهني في شيء يربطه يقدر يسير له بالمشي. حلو؟ طبعا وصلنا هني. You guys are everywhere. شوفي. تفضلوا. يا سلام. ودخلنا الفيلا ونقول بسم الله. هذه البداية برجع لها هني الشاور. بكرامة الحمام. الضيوف هني يستانسون. يا ولد. يا حبيبي رايد زين انا اقول. لا فانتا احسن. فانتا؟ زين. عندك القعده هني. يقول لكم انه هذا اللي فوقي جاكوزي وتحتك هني. الله يعين يعني اذا كانوا اللي تحت يبون شو اسمه مصيبه. فهذه تعتبر الفيلا غرفه وصاله. هذه غرفه وصاله. غرفه وصاله اللي موجودين عم نبيعهم هذول خلصوه في دار الغرفتين اللي موجودين. هذه 300 متر هاي الاصل. هاي 300 متر. هاي كم سعرها؟ هاي ما ضل منها. خلاص هذول خلصوا. اوكي. الاسعار تبدا من كم؟ 12 مليون الموجودين. 12 مليون؟ بس اللي هم الغرفتين. ولا كم؟ بس هم 12 كلهم زي بعض. 12 مليون اوكي. هاي غرفتين وصاله. غرفتين وصاله. الحين انا بنزل في الشبكه هاي. يا سلام تحتك ماي. هني اذا بتصيد انا امشي الحين باي ذا واي. والجماعه بدانا قاعد يا سلام. تخيل ميلي زدلت الكرك هناك زين وتمر كذا وتطالع الغروب هني. هلا اهم شيء فلوتنج ما يتحرك. فلوتنج المكان ما يتحرك فاذا انت عبالك انك انت بتكون هني باكر مجبل على بيت يرانك وداع منه ما اعتقد. انت امورك طيبه. فخلنا نصير انا سمعت انه في مكان تحت الماي تحت. مزبوط. صح هذا الكلام؟ ايوه. الحين طبعا احنا في المستوى اللي تحت يعني المكان اللي تحت الماي. بسم الله. هاي الحين الغرفة. المكان هبال. والله المكان من عالم ثاني. هذه كم قلت لي؟ هذه مبيوعة خلاص؟ هذه مبيوعة. بس كم سنة كانت سنة؟ اكبر من هاي اللي هي غرفتين. نفس هاي بس غرفتين. نفس هاي الغرفتين، هاي الغرفة الواحدة عندنا الغرفتين الموجودين. بتكون نفس هاي الغرفة وكمان غرفة ثانية على الجهة الثانية. وهني في شعب مرجانية وهالسوالف عشان السمك دائما لاصق هني. الموضوع مش واضح كثير لانه هلا في كونستراكشن بس يعني نخلص المشروع تكون وضوح اللون. اللون على اختيارك يا حبيبي، الجو على اختيارك. السمك كمان. حتى لون السمك تختاره. نعم. وهذا ما بينكسر. اول سؤال الناس بتسال ما ينكسر. بس كيف الدنيا برد هني؟ والله العظيم فوق حر هني برد. هاي كانت الغرفة. هاي كلها كلوزت. يا ولد. كوفي السوالف. كانت حد التواليت. لا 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 يا جماعة الخير ايش رايكم نجمع مع بعض يعني وكل واحد يغير كل شوية. انت ده يعني تاخذ شاور هني والسمك عادي يطالع يعني ما عندي مشكلة ما مغير. قلت لكم انا غيرت الكاميرا بس عشان ارويكم المكان اللي شغال على المشروع هذا. صار ايطاليا خذ احسن كوفي في ايطاليا الله خلقه وسوى الفيلا هذه. الحق ما تلحق خلصت خلاص 131 فيلا جنب بعض هني في الماي. الحق ما تلحق الفيلا خلصت. الحين شو باجي نفس هذه غرفتين وصاله. واذا عيبتك الفيلا هذه يقولون اللي فوق اروع. بس خلنا اوريكم شيء. هني طبعا الشاورينج زين. خلينا نصير فوق. من فوق يقول لك من عالم اخر. شو رايك ابو دانا؟ يا سلام الحين انت طلعت الحين هني. المكان شو؟ المكان خرافي. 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 انا اتوقع اذا تكلمت بخرب المنبر. شاهد واستمتع. وهني جاكوزي. نازل على شو الجاكوزي؟
نازل على الصالة تحت. في واحد أكبر عن هذا وفي واحد بعد مسكر. طبعا يرانك هنا. أبو محمد مساك الله بالخير. يا مرحب والله.